واش نقول لك اللاعبين الفريق يقولوا الفريق الثاني لعبنا افيك ان جينيور مقابله سيطره بطول العرض فيكتوار ميريتي اون اوي بي غاني لو ماتش افيك ان سكور لارج بلا ما نقصوا من قيمه لا جي اس كا اون ميريت اوبلومون. هذا هو لو فيريتابل فيزاج تاع لونطون. الناس اللي شكت وكانت تقبل المقابله وتقول باللي احنا ونارونجي رايحين نمدوا المقابله، هاي لا ميور فاصون نريبونديو للناس هذو المشككين. خويا شوف يفو سافوي لا فيكتوار. انا دوك نخش باش نمد لهم لا باي نتاعهم. اي دوما ان شاء الله سواء نوتر لونغا ان شاء الله وغدوه ان شاء الله يكون اما ان شاء الله نهار الحد ان شاء الله. نهار الحد ان شاء الله يكون جديد، والاسبوع القادم في خص اللاعبين ان شاء الله يكون. حقيقة نظن اليوم يعني خاصة بدنا شوط اول يعني اللي ما كانش في المستوى وارتكبنا عدة اخطاء وما كناش منظمين مليح فوق ارضية الميدان، الشيء اللي خلى الفريق وفاق سطيف يعني يسيطر وكان خلق عدة فرص للتهديف. ونظن يعني الهدف الاول جاء بعد كرة ثابتة. في الشوط الثاني حاولنا نقرا في النتيجة، ولكن امام العزيمة والاغريسيفيتي تاع ليكيب ادفيرس نظن كانت عندنا شوية صعوبات. زدنا سجلنا هدف ثاني بعد كرة ثابتة. على العموم انا نظن اليوم اللاعبين يعني ما قاموش يعني ما ظهروش يعني بالمستوى الحقيقي تاعهم ضد فريق اللي كان محمس اكثر وكان اكثر اراده وكانوا متفوقين علينا خاصه يعني في الصراعات. ونظن هنا صار الفرق. على العموم انا نظن يعني اللاعبين يعني تاعنا قاموا بالواجب تاعهم بعد المرحله الصعبه اللي عاشوها. جاتنا السلسله حصلنا على سلسله جيده في النتائج تاعنا، ولكن اليوم انا نظن يعني احنا ما نقولش بون فريق سطيف على كل حال معروف لعبوا بكل جديه، لعبوا بكل قوه، لعبوا بكل اراده. احنا اليوم ما كناش يعني في المستوى اللي مولفين نلعبوا به، وانا نظن يعني الهزيمه منطقيه. لا ما نظن احنا ما احناش في الصف الثاني، احنا في الصف الثالث. في الصف الثاني ما ديتوش كوش في الثوره. على كل حال انا نظن يعني لو نرجع شويه نارير بواحد ما كان ينتظر يعني الرجوع تاع الشباب الى المستوى هذا. بون كان بامكاننا ربما على كل حال مازالت مباراه، كل شيء ممكن في كره القدم. حنا نحاولوا كيفاش يعني نحضروا على المباراه الجايه ان شاء الله، خاصه نلعبوا في ارضيه ميداننا امام جمهورنا. نحاولوا على الاقل ان نفوز بالمباراه بور فير لي سيبورتير تاعنا، ومن بعد نشوفوا ان شاء الله الكلاسمون تاعنا. والله ما كناش نتوقعوا الخساره تاع اليوم باسكو كنا بيان بريباري باش سورتو لهذا الماتش. فربحنا الماتش تاع اليوم نقول لك راح كلاسي اوفيسيال دوزيام. مي هذه كرة قدم لعبنا كونتر فريق كبير وحنايا كما نقولوا جينا باش نديروا ريزلطه مليحه. الله غالب اليوم كاين بزاف عوامل ما خلتناش نربحوا، ونعتذر من الانصار تاعنا اللي تنقلوا بزاف شغل كانوا يطمعوا في لا دوزيام بلاص. راهم شافوا المقابله اليوم ان شاء الله. احنا ليسونسيال سيري المانتيا، هذاك هو حاجه اللي درناها، هذاك هو البيت ديالنا. دونك ان شاء الله مازال دوك ان شاء الله الماتش تاع الامسي وان شاء الله باش نكلاسيو تروازيام ان شاء الله باش نلعبوا لا كوب لا كاف ان شاء الله. Ouais, disons que nous, on est des compétiteurs. En fait, le staff technique, on s'est dit dans cette phase de championnat, qu'est-ce qu'on veut avec les joueurs, c'est faire le meilleur classement possible. Comme tout le monde est proche, mais rapidement dans les 3 premières places ou bien à la 8e ou 9e place, on s'est dit, bon, on va jouer la gagne, il faut jouer pour gagner les matchs, pour essayer d'avoir le meilleur classement possible. Aujourd'hui, on cherche d'être sur le podium, mais on a encore un match en gagnant éventuellement au MCA. On sait que ça sera un match difficile, mais il y a des possibilités là-bas de monter sur la marche du podium. Je crois que c'est encore comme ça mathématiquement, donc on va la jouer la chance jusqu'au bout. Concernant ce match ici, on a largement dominé les débats. Je crois qu'on était nettement meilleur. On n'a jamais été mis en difficulté. On a très bien commencé le match, les 20 premières minutes. Ça manquait la dernière passe sur les 20 premières minutes. Après, on a marqué un très beau but avec une deuxième balle qui est tombée dans le pied de Deloum, qui a marqué une jolie volée. Et puis par la suite, voilà, on a dominé le match, on était à l'aise et puis on a logiquement remporté ces 3 points. Je remercie aussi les joueurs, leur comportement, parce que c'est aussi des joueurs qui n'ont pas eu l'occasion de jouer tout le long du championnat. Ils ont montré que déjà à l'Arba et aujourd'hui que c'était des très bons joueurs. Et puis ils ont donné cette victoire importante dans un classico. C'est jamais facile de gagner un classico.
D'autant plus la GSK quand même, c'est une référence et la GSK n'avait pas perdu pendant 6 matchs et la GSK se retrouvait à la 2e position. Donc on a répondu présent dans un grand match. Je suis très satisfait de mon équipe aujourd'hui. Oui, disons que voilà, c'est vrai qu'on a toujours une petite pensée, mais ma foi, on défend nos couleurs. Vous êtes bien informés. Pour l'instant, vous êtes bien informés que mon contrat se termine le 30 juin. Oui, c'est ça, oui. Et puis, on en discutera avec le président. Je crois que pour l'instant, je suis sous contrat. Si la direction a une demande à me faire, je suis ouvert à discuter. Je crois il faudra faire un point les deux parties pour analyser un petit peu cette saison, ce qui s'est bien passé, ce qui s'est mal passé, et puis après on verra. Moi je suis ouvert à toute possibilité. J'ai toujours eu du plaisir à travailler à l'entente, j'en ai encore. J'estime que la saison, je suis quand même venu comme un peu un pompier de service, parce que je suis venu en cours de saison, il y avait beaucoup de problèmes, j'ai dû gérer pas mal de problèmes. Je crois qu'on a vu que le 2e tour était nettement meilleur que le 1er tour, donc les joueurs maintenant assimilent un petit peu l'organisation de jeu. On est plus fort aujourd'hui que ce qu'on a été lorsque je suis arrivé lors du match du NED là, au mois de novembre. On a beaucoup progressé, mais il faut voir si le club a l'idée de continuer avec moi ou si le club a peut-être d'autres envies, d'autres variantes. Je pense qu'on va sagement avec le président en discuter ces prochains jours. Bon, alhamdoulilah, حنا المباراة هذه كان لازم علينا نفوزوا بها باسكو كثر عليها بزاف الحس قبل ما تلعب. كاين ناس يقول لك سطيف باعت ولا سطيف مدت ولا الحمد لله يجوا ولاد فاميليا ورجال ما يمدوا ما يبيعوا ما والو. لعبنا الماتش افون والحمد لله صفينا نيتنا، ربي كان معنا ربحنا الماتش هذا وهضره في التيران خويا. سي نورمال، انا جياسكا لعبت فيها وجوزت فيها كيما جوزت فيها يامات ماشي ملاح، جوزت فيها يامات ملاح. وش نقول لك يا خويا، مي انا فرحت بهذيك لا فاصون باسكو انا فرحت بلا فاصون باسكو تفكرت لا فاصون اللي راحت بها من ليكيب هذه. سي بور سا اللي فرحت هكاك وجاب لي ربي من حقي نفرح. ربحت يا خويا، نفرح كيما نحب ونفرح كيفاش نحب ومع من نحب، والحمد لله يا خويا. وان شاء الله نبقى غير نفرح ونتمنى الناس كاع تفرح ان شاء الله. حاجه كنا في مباراه صعبه، مي الحمد لله ليكيب كامل اليوم كانوا يعطيهم الصحه الجوار تاعنا، كانوا كامل بريزون من كل النواحي. نظن ادينا مباراه كبيره اليوم اللي خلتنا نحققوا النتيجه هذه. ان شاء الله 3 بلاص ان شاء الله. حاجه نشكر الانصار تاعنا اللي اليوم ثاني حضروا بقوه، ان شاء الله يحضروا اكثر من هكا ان شاء الله، وان شاء الله في كوب دافريك نروحوا بعيد فيها ان شاء الله. بون احنا كما يقول لك جينا باش نديروا نتيجه ايجابيه. مالوريزمون كما يقول لك مالوريزمون on n'a pas enchaîné par une 7e victoire consécutive, mais le parcours اللي درناه jusqu'à maintenant il est honorable, il est positif. on était 13e place ولينا حتى la 2e place. وحنا رايحين نكملوا حتى لا ديرني مينيت اون اسبيرون كو اللي راهم معنا في الكلاسمون ان شاء الله يديروا ان فو با. اون فا كونتيني جوسكا لا فان وان شاء الله كما قلت لك رانا في الفايده 2e بلاص ولا 3e بلاص. سي ليسونسيال سي نكونوا في الهو دو طابلو ان شاء الله. سي فري الفوز شويه صعيب وكنا كونسيون باش يستنى فينا، درنا اللي علينا الحمد لله، ربي جابها في الصواب وين سجلنا الهدف الاول بعد مجهود كاع تاع الزملاء. الحمد لله ان شاء الله نجيبوا لا 3 بلاصه ولا 2 بلاصه العام ان شاء الله. سي فري يكون فوز خاص بصح كيما نقولوا بعد مجهود كاع اللاعبين. الحمد لله اللي ربي جابها في الصواب. كيما نقولوا اللاعبين هذو كانوا يحتاجوا هاد لاشونس هذه، كانوا يستنوا فيها. الحمد لله كيما نقول لك ما راحتش هاد لاشونس هكذا، وبينا باللي كنا نقدروا باللي نزيدوا اضافه هذا الفريق هذا. مي كيما نقول لك هي خيارات المدرب. الحمد لله اللي درنا نتائج ايجابيه. بون قبل كلش نحمدوا ربي ونشكره. الحمد لله ادينا مباراه رجوليه، عرفنا كيفاش نسجلوا الهدف الاول وكيفاش نجيريو الماتش وزنا الهدف الثاني. الحمد لله كما يقول لك لي جوار كاع كانوا واعيين بالمسؤوليه اللي كانت تسنى فيهم. كما يقول لك هذا الشعب ما خيبناش والحمد لله فرحنا كاع الصيف ان شاء الله. الحمد لله احنا خشينا الماتش هذا يعني بنيه الفوز، وكانت الجروب تاعنا راك تعرف كيما بريبارينا مليح، وكان موتيفي مع لي جان ومع قال لك تسمعني
سوا ديزون دوزيام ايكيب، مي ما نظنش هذه دوزيام ايكيب. يعني الناس شافت باللي الناس كامل قادره تلعب، والحمد لله يعني الجمهور خرج راضي مام البريزيدون، والريزولت يعني كونفيرمينا باللي الوفاق يعني ما يلعب حتى جهه، الوفاق يلعب بروحه، حنا نلعبوا البوديوم ان شاء الله، مازالنا مقابله الاخر ان شاء الله نحاولوا كيف نجيبوا نتيجه ثانيه ان شاء الله، بيتيتر ان شاء الله نخلصوا في تروزيام بلاص ان شاء الله وكاتريام اللي تسمح لنا ان شاء الله بنلعبوا منافسه افريقيه ان شاء الله. المقابله خسرنا 2-0 امام الوفاق، وهذا هو الفوت، خطره تربح خطره تخسر. درنا باركور تاع 6 ماتش فيكتوار، واليوم طحنا في فريق اللي هذا هو الفوت، خسرنا مع الوفاق. ان شاء الله ريكتيفيوها مع الامسيو، والسبور ما يحبش هنا بالك صورة دير ماتشين في لازم، وان شاء الله يخلصوا دوزيام. بسم الله الرحمن الرحيم. واش نقول لك على اللقاء؟ نقدر نقول هذا اللقاء هضروا عليه بزاف السمانه هذه، كان يعني سورتو من جانب شباب القبائل. الحمد لله احنا كان الرد تاعنا في الميدان، ما كانش اللي جورنو، الحمد لله وفقنا ربي، ما كانش احنا سون بريمير رانا ربحنا الحمد لله. وهذا الفوز نهدي والانصار تاعنا اللي اليوم حضروا وساندونا، ان شاء الله ما الوفاق مش راح يحبس لهنا. الحمد لله اللاعبين يعني اللي ما كانوش يعني يلعبوا هذوك بينوا واش يسواو، باش نعرف بلي الوفاق الصيف مازال فيه لاعبين ان شاء الله، ومازال يزيد يجيب لاعبين ان شاء الله. ما ندير خاص لي ولا انا في الماركين نفرح خويا، ليكيب تاعي وذاك واللي نحبها وذاك ما كان عندها بروبليم. الحمد لله سجلت فرحت مع صحابي وذاك، توفيق من عند ربي والحمد لله وفقنا ربي، وان شاء الله مازال ما نحبسوش في هذا الحد ان شاء الله، نزيدوا نعملوا ان شاء الله باش الوفاق يزيد يتوج ان شاء الله بالقاب واحدين اخرين ان شاء الله. واش غنقول لك اللقاء احنا راح نلعبوا بكل قوه ان شاء الله، احنا ماذا بينا راح نجيبوا 3 نقاط، وان شاء الله كما نقول لك الميور كي كان في بولوغين ان شاء الله احنا رايحين عازمين بان نعودوا بنتيجه ايجابيه ان شاء الله تخلينا نكلاسيو بارمي لي 5 بريمي ان شاء الله.